ايوه، خليفة فين انت ولا انت؟ يا لما كان عمي معاوية خليفة هو ولا اللي كان مو موجود خليفة؟ وعلي بن ابي طالب مو خليفة. مو خليفة. تفضل جيب وعندك لي حتى علماءك قالوا ان الحسن ليس خليفة، تفضل. طيب مدي 5 دقايق، طب اجيبها خذ لك خذ لك screen 10 ولا؟ دقائق. بس معاك. السلام عليكم. خذ لك 10 دقائق. أنت شوف، أنت تتقن شيء واحد بس أنت. اعطينا كله مصطفى، معاك اعطينا حبيبي. مجال، انا معاه. إيه. الان اتحداك ان تاتي بقول عالم يقول ان الحسن ليس خليفة، تفضل. إيه. يلا. يلا حبيبي، هات سند كده جدع. ابو علي. شاطر. ابو علي، من المفارقات انه من تباهل معاوية ويا الامام الحسن، الامام الحسن قال له كلمة واحدة، قال له: انا ابن فاطمة وانت ابن هند. يعني بس هاي الكلمة كافيه. اي والله. بس احنا ما لنا علاقة بهذا الكلام، احنا نريد اقوال علماء السنه، عندهم الحسن خليفة ولا مو خليفة؟ خليفة. فقط خليفة. فقط النواصب قالوا أن الإمام الحسن عليه الصلاة والسلام ليس بخليفة. احنا مالناش دعوه باللي قالوه، مالناش دعوه باللي قالوه، لنا دعوه بالكتب. اخويا كرار، لنا دعوه بالسند والكتاب، زي ما طلعنا له دلوقتي سند وكتاب، يطلع لنا سند وكتاب بان شوف علماء إخوان. السنة او أهل السنة قالوا ان الحسن، يروح يجيبوها لي كل 5 دقايق، معاه 10 دقايق، معاه ساعه، معاه يوم شوف، كامل، ما وراناش إخوان، اي شوف، حاجة، يجيب شوف، دليل ويجي. شوف إخوان، شوف، هذا أولا ليس أهلا للموت الأحمر، هذا أولا. إذا في محاور آخر ساعده، هذا ما عنده شيء هذا. تركه تركه تركه، عوف. يعرف فقط يقول مش هننزله، هو الحسن هينزل. جبان. سمعتموه لما قال الحسن جبان. يا الزعتوت. عم هسه هذا الكلام ما له داعي، احنا نريده هو الولد، ننتظره على ما يجيب الدليل ويجي، يجوز يجيب الدليل، يجوز احنا ما يجوز ندري. يجوز يجوز، اي نعم. يجوز عند ابن عثيمين دليل يجيبه. هو الان غاطس، هو الان سوى غطسه جنونيه في جوجل. راح اخليه هواي يغطس، وداعتك راح اخليه ايه هواي هواية. يغطس. اغطس حبيبي، اغطس. راح اغطس. اسوي برمائيه، برمائيه راح اسوي. الله يا ابو علي. ابو علي عندما يفتح الكاميرا أوه، ده البث الشيخ يكون منور يا اخوان. شوف، دائما قولوا له افتح الكاميرا. لا، انا اتعجب اخوان، انا تعال حبيبي، أتعجب واحد تسأل يقول مصر، يعني مصر. هو آه، إذا هو كان مصر. معاوية، اذا اسمح لي، صوت المتشيعين يقول: انا اتعجب اذا كان معاوية كافر كيف الحسن صالح؟ اذا كيف الرسول صالح في تفضل. صلح الحديبية؟ شوف، والله العلي دولة بأي العظيم. عقل شوف يفكر. عندي، شوف حبيبي، شوف عندي، إذا رأيتم معاوية على منبري فاقتلوه، هذا الحديث عندي بحث حديث صحيح ب16 مولاي هذا. هل تعرف كم عنده من سند من طريق؟ ستنصدم، عنده 16 طريق. مصطفى. كافي. نزل. كافي. سجلت بطريسيا. هرب هرب. طفر طفر. راح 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 راح، قلت الو. راح مصنع الكراسي. قفز الارنب. مع السلامة. ابو وين ابو رحيل؟ علي مصنع قالكم الكراسي. ابو وين علي قالكم رحت؟ البرمائيه، ابو علي قالكم البرمائيه.